prime. La prime, on l'accorde dans des situations exceptionnelles. C'est une prime d'encouragement. On donne la prime à ceux qui méritent l'encouragement. C'est tout le corps de la santé. كل أصنافها كأطباء شبه طبيين عمال الصحة كل عمال دول ما نذكرهم كلهم كلهم يحتاجوا التشجيعات وكلهم يحتاجوا التقدير ومن حقهم. لكن سيداتي هذه سي اون بريم سي البريزيدون لا ريبوبليك. هاد لا بريم طلب يمدها للناس اللي حقيقة خذاو لو ريسك كانوا في الواجهة. هو السيد رئيس الجمهورية أعلن باللي يكون فيه تنظيم جديد قطاع الصحة. Il va y avoir une réforme de la santé. Dans cette réforme, tout sera vu, y compris le salaire. واللي حقه حقه. واللي من حقه يخلص خير يخلص خير. واللي ما يحتاجش يخلص خير ما يخلصش خير. سالي اللونانيزم هذا يلزم يروح. والشيء هذايا كل المواطنين يعانيوا به حتى في الشارع يعانيوا منه. قال لك عطاو لونساج وما داروا والو، عطاو له سكنه وعاود زاد دار سكنه، دار المعرفه ودا، عنده سكنه ودا، عنده هذه ودا، ما عندوش حق. سا دوا سيسي. اذا حبينا نديروا جزائر جديده بدون طابع سياسي سي اون فو فريمون سو بروبولسي دو لا مودرنيتي، اذا حبينا نحيو كامل الجانب السلبي تاع المجتمع تاع المعيشه نتاعنا، هذه هي الطريقه. ما معنى هذا يا بريم؟ احنا حسب تعليمات رئيس الجمهورية هو اللي أعلن عليها. هذا كامل باش يكرم، هذا يدل على تقديره القطاع الصحي. بون أنا كيف أعتبر أنايا لي ديريكتور دوبيتو هما المسؤولين، مانيش رايح أنا نراقب. ولي شيف دو سيرفيس ميديكو باراميديكو هما اللي يراقبوا. واش نقولوا لهم؟ أعطيو ديروا لي القائمة نتاع العمال الطبيين أو شبه طبيين أو من أصناف أخرى، بيولوجيست وبسيكولوج، ما يهمش، وعساس. لازم تخدموا ضميركم، ما تكونش قائمة كبيرة وفيها أشخاص اللي ما خدموش. إذا بعد اللي خدموا يفشلوا، رايحين نفشلوا اللي خضاو الخطر، لان كاين خطر. لماذا كانت هذه لابريم هذه؟ باسكو ليان دونجي. عندنا 18 شخص توفاو من قطاع الصحه، فيهم شبه طبيين، فيهم هذاك سائق السياره تاع الاسعاف، وفيهم اطباء توفاو، منهم استاذ كبير ربي يرحمه تكلمنا عليه، استاذ سي احمد معروف في المجتمع الطبي وكلش والله، وفيه قريب 200 راهم بوزيتيف وفيهم الاخرين سوسبي. اذا هما في الخط الاول، في الصف الاول، هما اللي يقربوا للناس هذو بوزيتيف، هما اللي يعالجوهم، هما اللي يعسوهم، هما اللي يدوهم في الامبولانس. اذا شيء واحد طلبته من لي ديريكتور، سوايي جوست جو ني جامي دي، عمري لا قلت هذو يدوا ولا هذا ما يدوش. لا، قلت يدوا اللي كانوا، اللي حقيقه هذه نطالب انا ضمير الأستاذ رئيس القسم ولا المسؤول عن الممرضين ولا المسؤول عن المستشفى. On veut pas que ce soit juste. Rien d'autre. Nous ne voulons pas, je ne veux pas, madame. حاليا على بالي وعلى بالكم كاين بزاف داروا لي كونجي، طلبوا لي كونجي دو مالادي هاربين. كاين كثير ما يجوش سيداتي، ما يجوش للمستشفى خوفا أو لأن on a cessé les activités. تحكمي قسم الجراحة، واش قلنا لهم؟ حبسوا كل جراحة اللي ماهيش في حالة استعجال. اريتي سوسبوندي لي زورجونس. هذه واش تجعل أقسام الجراحة الخدمة نتاعها نقصت. Donc une partie du personnel qui ne travaille pas. Il y a, madame, je vous dis dans les listes, il y a des services dans des hôpitaux وين ما تمسوش بالكوفيد. c'est-à-dire حنا في المستشفى قال هذه المصلحة وهذه وجهناهم لمحاربة الكوفيد، دخلوا فيهم دي مالاد. الآخرين سيداتي اللي ما عندهم حتى علاقة، اللي بعاد كامل، لماذا يدخل في القائمة؟ هذه هي الضجة هذه ما عندهاش بلاصتها. اللي حقه سو كي اون ايتي بروش للخطر القائمة نتاعهم وحقهم، واللي يدير القائمة المدير سولمون
ما يدخلوش. دونك مسيو المينيستر حتى الاجون ان سامبل اجون يقدر يدي هذا لابريم اذا كان واجه هذا الكوفيد ومد يد المساعده مثلا ان سامبل جيست. راكي جاوبتي. المدير يدير قايمه، ما نراقبش القايمه هذه، ماهوش انا على كل حال مصالح ما نراقبش، عنده مسؤوليه كبيره. نو فوزون كونفيونس او ديريكتور دوبيتال. مي ساعات تقول لك بون دي ساج فام، بون ساج فام اون اي 3 4 كا. اذا لا ساج فام هذيك ما يديروها باسمها، هي دارت ان اكوشمون ا اون فام اللي عندها الكوفيد، حقها. بصح مادام لي ساج فام اللي ما تدخلوش، او اذا كان في قسم توليد dans la maternité قسم فيه مرضى نتاع الكوفيد واشتغلوا فيه قابلات، يجوا في القايمه. هذا معقول. هذا مي اللي حبيت نقول لك اللي حقه اللي ما واجهش، وبالخصوص اللي خاف، وبالخصوص اللي ما جاش، وبالخصوص اللي قعد في داره، وبالخصوص علاش يجي يفشل اللي خدموا. وهذه ما تساعدناش، ما تساعدناش كثير. حنا لازم انا كوزير صحه نشجع اللي يخدم، ما نديرلوش واحد اللي يشوش واللي ما خدمش يقول لك الناس كيف. حبينا نخلقوا مجتمع جديد صحي نخدموه بالناس اللي خدموا سو كي اون بري دي ريسك. بور سو سوا كلير. مي توت لي كاتيجوري، جو دي توت لي كاتيجوري، كل من اللي قرب للريسك ويكون عنده الشاهد هو الشيف سيرفيس تاعو، ولا الشاهد هو المدير وديروه في القائمه، حقه.